السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم من جديد في فيديو توضيحي ونصائح مهمة لتربية العصافير. أول نصيحة بتكون خاصة بالسقاية بتاعت المياه اللي بتكون موجودة في الصندوق الخاص بالعصافير. السقاية دي يا جماعة لازم تتغير كل 24 ساعة. السبب في ذلك انه العصافير لما بتاكل في السقاية بتنظف المنقار بتاعها، فذلك لو فضلت المية تمام اكتر من 24 ساعة بتسبب بكتيريا، والعصافير دي بتكون حساسة فممكن تمام تتأخر معاك في الانتاج او في البيض، فلازم تتغير كل 24 ساعة. النقطة الثانية المكان اللي بتنزل عليه العصافير اللي هو ده برضو لازم يتنظف من يومين ل3 ايام. ليه؟ علشان خاطر ده بكتيريا ضارة جدا للعصافير. ماشي. النصيحة الثالثة وهي لازم كل يوم تمام تتأكد انه الاكل موجود علشان خاطر العصافير ما تجوعش، وكل ما كان الاكل متوفر باستمرار للعصافير كل ما زاد الانتاج بتاعها بكميات ممتازة. ماشي. والكالسيوم ده لازم يكون موجود في الصندوق. يبقى ال4 نصايح دول مهمين جدا لتربية العصافير. لازم يكون الصندوق بالشكل ده. النصيحة الخامسة انه في ناس بتحط المكان الاكل والسقاية مش في مكانها الصحيح، مما يؤدي ذلك الى يعني العصافير بتبقى متلخبطة. فمكان السقاية الصحيح هو عملها لك في الصندوق 3 بيبان. الباب الاول هو الباب اللي انت بتدخل منه تمام، انك انت لو في اي حاجة في الصندوق بتطلعها منه، اللي هو الباب ده، والباب ده خاص بمكان الاكل، والباب ده خاص بمكان السقاية. تمام. ويا ريت يبقى مكانهم ثابت لسبب واحد، انه العصافير بتتعود عليهم. كل ما انت بتحط لهم اكل او بتحط لهم ميه، لو كانوا جعانين او عطشانين بينزلوا ياكلوا زي قدام حضراتكم وينزلوا يشربوا. تمام. ولو اول مرة تشوف الفيديو ولو مش متابع معنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وتعملنا لايك وتشير الفيديو عشان غيرك يستفيد. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.